Hi حبايبي الحلوين، ان شاء الله تكونوا بألف خير. فيديو اليوم هو حلا الكاستر، حلا مغذي ولذيذ وسهل، جربوه واكتبوا لي رأيكم بالتعليقات. نحتاج لوصفتنا 4 أكواب من الحليب السائل، 4 ملاعق طعام سكر، نحتاج أيضا لمسحوق الكاستر، ونضيف 4 ملاعق من الكاستر، منحرك على البارد حتى يختلطوا منيح. بعدها منشعل النار على الوسط مع التحريك المستمر حتى الغليان. بعدها منطفي النار. بصينية بيوركس منصب فيها بسكويت سادة، ونضيف عليهم مزيج الكاستر المغلي، نرجع بنحط طبقة تانية من البسكويت السادة، هون حبت بنتي الصغيرة تساعدني بصف البسكويت. وهلأ بطنجرة بنضيف 3 أكواب من الحليب السائل، بنزيد عليها 3 ملاعق سكر، و3 ملاعق نشا، 3 ملاعق من الكاكاو، يفضل الكاكاو يكون كاكاو خام بيعطي طعمة طيبة، ومنحركهم منيح على البارد. بعدها بنحطهم على نار وسط مع التحريك المستمر حتى الغليان، بس يغلوا بنطفي النار وبنسكب المزيج على طبقة البسكويت، بنتركهم حتى يبردوا. بعدين بندخلهم على البراد او على الفريزر، بيحتاجوا تقريبا 3 ساعات. بعدها فيكن تزينوهم بأي نوع انتو بتحبوه. انا حبيت زينهم من نفس البسكويت السادة، فرفضتهم بايدي بشكل عشوائي، فيكن تطحنوهم بالمطحنة اذا بتحبوا. انا حبيت هيدا الشكل، وزينتهم باصابع بسكويت محشية شوكولا. وهيك بتكون خلصت وصفتنا لليوم، ان شاء الله تكون نالت اعجابكم. شوفوا ما شاء الله القوام والطعم ولا اطيب. إذا عجبكم الفيديو ما تنسوا الاشتراك بالقناة وتفعلوا الجرس حتى يوصلكم كل جديد من فيديوهاتي، وإن شاء الله بلتقي فيكم بفيديو جديد بإذن الله. Bye bye.